بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أحبائي الطلبة، نبدأ الآن في تقديم وعرض كيفية حساب فاتورة الكهرباء والغاز فاتورة 2020. لدينا الفاتورة مشكلة من جزئين في الأعلى والجزء السفلي. الجزئين اللي في الأعلى عندنا الجزء على اليمين هو جزء خاص ببيانات الزبون، والجزء الموجود على اليسار هو الجزء الخاص ببيانات الشركة. بالنسبة للبيانات الزبون، عندنا بيانات الزبون فيها فاتورة رقم حررت به تاريخ اللي يبعثوا فيه الفاتورة، المرجع، مكان الاستهلاك يعني عنوان المنزل، والرصيد القادم يكون في حوالي يعطيك يعني ابري الشهر اللي راح تجيك فيه الفاتوره اللي بعد هذه الفاتوره، والاسم واللقب ونيميرو تاع الزبون، كليون نيميرو كذا يعني رقم الزبون، الاسم واللقب. هذا في الجزء الايمن. الجزء الايسر الخاص ببيانات الشركه، عندنا مكتوبه سوسيتي باراكسيون او كابيتال سوسيال دو، يمدلك المبلغ المالي. عندنا لا ديريكسيون ولاية خنشلة، ولاية قالمة، ولاية الجزائر. يعطينا من بعد أرقام خاصة بالشركة، يعطينا المساعدات، الإصلاح والأعطاب والشكاوى وغير ذلك، ويكتب لك لا بيريود الفترة تاع هذه الفاتورة، الثلاثي الأول أو الثلاثي الثاني أو الثلاثي الثالث أو الثلاثي الرابع من سنة كذا. نحنا نهضروا على 2020، اختار الفاتورة في 2020 تغيرت. إذا بعد هذا الجزئين، يعني بعد هذا الجزء اللي في الأعلى ومقسوم لشق أيمن وشق أيسر، عندنا في الأسفل عندنا أيضا شقين، شق يهضر على عقودكم يعني فو كونترا، واستهلاكاتكم يعني فو كونسوماسيون. هذا الزوج في الجهة اليمنى في فو كونترا في العقود عندنا رقم العداد تاع الكهرباء وتاع الغاز، عندنا التعريفة للكهرباء والغاز، استطاعة تحويل البي ام دي والدي ام دي، وعندنا المعامل للكهرباء والمعامل للغاز، وعندنا البيان السابق بالنسبة للكهرباء وبالنسبة للغاز، وعندنا البيان الجديد كيف بالنسبة للكهرباء وبالنسبة للغاز. نبداو بالكهرباء ونرجعوا للغاز باش نحسبوا احنا لهنا نحسبوا كمية الاستهلاك، ومن بعد في الوحدة ثمن الوحدة، وكل حاجة نحسبوها من بعد نحطوها في الشق الأيسر استهلاكاتكم. عندنا الاستهلاك وعندنا المبلغ بالدينار، عندنا في الأول أور تاكس، ومن بعد عندنا بالتيفيا وبالمستحقات والرسوم. إذا نبدأ. عندنا في فو كونترا عندنا إلكتريسيتي الكهرباء، رقم العداد، كل منزل عنده عداد وعنده رقم خاص به، تعريفة تاريف 54 ام. حنا لهنا كاين ساعات تلقاو 54 ام وساعات تلقاو 54 ان ام. ام معناها منزل، وان ام معناها ليس منزل، معناها ورشة ولا جزرة ولا مخبزة ولا المهم جراج وفيه مشروع، وما يمشيش بالكونتور الصغير تاع 220 فولت، يمشي ب 200 ب 380 فولت. لهنا البي ام دي في حالة المنزل 54 ام نلقاو 6 كيلو وات، والبي ام دي تاع 54 ان ام نلقاوه 20 كيلو وات. عندنا تعريف كي نلقاو 54 ام ميناج يعني سكن منزل، يكون بي ام دي تاعو 6 كيلو وات ويكون توتر 220 فولت. كي يكون عندنا تعريف 54 ان ام معناها البي ام دي 20 كيلو وات، معناها التوتر اللي هنا عندنا 380 فولت، ومعناها ماهوش منزل، معناها هنا ورشة. مليح، نفوتوا الكويفيسيون. هنا كويفيسيون في الغاز في بليتو في الكهرباء عندنا واحد، في الغاز يختلف. نرجع للبيان السابق والبيان الجديد. البيان السابق معناها إذا هذه الفاتورة تاع الثلاثي الرابع، معناها البيان السابق معناها تاع الثلاثي الثالث كان عندي 6072، وذكا واش عندي جديد كي جاو بعد 3 شهور عاودوا هزوا الرقم من العداد الكهربائي لقاو 6520. واش نديروا باش نعرفوا كمية الكهرباء المستهلكة؟ نقوموا بعملية الطرح، البيان الجديد ناقص البيان السابق، يعني نوفو اندكس موا لونسيان اندكس، نلقاو كمية الكهرباء المستهلكة. هنا نلقاو 448 كيلو وات ساعي. نضربوها في المعامل الواحد تبقى نفسها. نجيو للشق الأيسر ونحطوها
في الاستهلاك. عندنا الاستهلاك كونسوماسيون الكتريسيتي نحطو 448 كيلو وات ساعي في الكهرباء. بعد ما لقينا هذا الاستهلاك مازال ما حوسناش على الثمن، هذه كمية الكهرباء المستهلكة. دوكا واش نرجعو نهبطو لتحت، عندنا نيميرو تاع الكونتور، الكمية، ثمن الوحدة. رقم العداد عطاك رقم العداد، الكمية، ثمن الوحدة. الكمية تاع الكهرباء نقسموها الشطر الأول والشطر الثاني والشطر الثالث والشطر الرابع. الشطر الأول فيه 125 كحد أقصى، الشطر الثاني 125 كحد أقصى، الشطر الثالث 198 كحد أقصى، والباقي يتحط في الشطر الرابع. الثمن تاع الشطر الأول هو 1,7787، والثمن تاع الشطر الثاني 4,1789، والشطر الثالث 4,8120، والشطر الرابع 5,16. يحاول الإنسان باش ينقص في الفاتورة أنه ما يفوتش الشطر الثاني، حتى إذا فات الشطر الثالث تكون حاجة قليلة، ما تكون قل من 100. يستحسن تكون قل من 100 باش ما تجيش الفاتورة غالية بزاف. اللي هنا واش راح نديرو؟ الشطر الأول نحسبو كمية المستهلكة في ثمن الوحدة، ونحطو نلقاوها 125 كي نضربوها في 1,7787، وهذه ديما كاينة يعني في الفاتورات الكل، خاطرش نبداو ب 125 صوف اذا كان دار هذه مغلوقه ما فيهاش ما كانش اجهزه كهرومنزليه يمشيو فيها، ما كانش الضوء يشعل فيها، هذيك حاجه اخرى. بصح ما كان دار فيه سكان اكيد فيه ثلاجه، اكيد فيه تلفاز، اكيد يعني لا طرونش الاولى راح تكون 125 في 1,7787 نلقاو 222,3375. نحطوها نكتبوها. نجيو هنا عندنا 125 في 1,7787 نلقاوها 222,3375. اكتبوها عندكم استحفظوا بها وحطوها في ورقة ولا في كراس تطبيقات ونتبعوا مع بعضنا. هذه تاع لا بريمير طرونش. نروحوا درك لا دوزيام طرونش، عندنا فيها 125 في 4,1789 تساوي 522,3625. نزيدو نستحفظوا بها. عندنا الاولى تاع الطرونش الاول 222,3375، وتاع لا دوزيام طرونش 522,3625. نجمعوهم مع بعضهم. نعاود نجمعها مع 222,3375 واش نلقاها تساوي 744.7. نشوفوا وين مكتوب عندنا المبلغ 9%. بعد باش نسلكوا الضريبه تاع 9% من لا بروميير ولا دوزيام طرونش. شوفوا نحطوها شوفوا دوك تلقاو بلي مكتوب 744.7. دركا نحسبوا تاع لا تروازيام طرونش. نروحوا لا تروازيام طرونش. حنا كميه الاستهلاك قلنا كانت عندنا شحال؟ عندنا البيان الجديد ناقص البيان السابق. البيان الجديد كان عندنا 6,520 ناقص 72. وتفاهمنا بلي 448 ونحطوها في الاستهلاك في الشق الايسر. دركا هذه كي نقصنا منها 125 الاولى، حسبناها احنا 125 الاولى، نقصنا منها 125 الاولى لقينا 323. زدنا نقصنا منها 125 تاع لا دوزيام طرونش لقينا 198 هذه نحطوها في لا تروازيام طرونش. ولا تروازيام طرونش ثمن الوحده تاعو هي 4 نضربو في 4,8120 لقيناها تساوي 952,776. نقدروا نديروا هنا المدور، عندنا 6 أكبر من 5، وبالتالي نضيفوا تولي زائد 1 بالنسبة للجزء من 100. عندنا 7 هي جزء من 10، و7 جزء من 100، و6 جزء من 1000. هذا عدد عشري 952,776. إذا الجزء الصحيح 952. 7 جزء من 10، 776 جزء عشري بعد الفاصلة. 7 الأولى جزء من 10، 7 جزء من 100، 6 جزء من 1000. هنا نديرو المدور نهزو رقمين فقط بعد الفاصلة تولي لنا 972.78 خاطر الجزء من 1000 أكثر من 5، وبالتالي نزيدو 1 للجزء من 100. نكتبوه وين نكتبوه وين عندنا المبلغ 19% باش من بعد نهزو الضريبة تاعنا تاع 19% من هذا المبلغ هذا. مليح. نفس الشيء نديروه
في الغاز. كملنا تريسيتي، نهبطوا للغاز. واش نديروا في الغاز؟ عندنا كيف نيميرو تاع الكونتور وتاريف 23 ام. هنا دي ام دي، هنا غزارة تدفق الغاز في غاز الميثان في الدار هو 5 متر مكعب في الساعة. عندنا المعامل هنا 8.7. واش نديرو؟ نروحوا البيان الجديد ناقص البيان القديم. واش عندي في البيان الجديد؟ 43,060 ناقص هذا نوفو اندكس ناقص لونسيان اندكس اللي هو 43,060 ناقص 41,626 626. واش نلقاو؟ 1443. هنا المعامل ما عنديش واحد كيما الكهرباء، عندي 8.7. نجي في 8.7 تساوي 12,475.8. نحطوها وين؟ في الشق الايسر وين مكتوب عندنا الغاز. عندنا الاستهلاك، المبلغ بالدينار، مونطون اون دينار اور تاكس، يعني بلا شي ضرايب. لهنا رانا نحسبوا بلا شي ضرايب، مازال ما درنا حتى ضريبه. حنا نحطوا برك نحسبوا ونحطوا، مازال ما حسبناش بالضريبه. اذا الكونسوماسيون تاعنا 448 كيلو وات ساعي في الكهرباء حطيناها، والمبلغ تاعها جا 1697.48. نرجعوا للغاز، لقينا استهلكنا 12,475.8، ولا هنا بالمبلغ بالدينار لقيناه 4936.29. منين جبنا المبلغ هذا بالدينار؟ نرجعوا مع بعضنا للشق الايمن دركا ونبداو نحسبوا بالدينار. حسبنا تاع الكهرباء، حطينا باللي عندنا المبلغ تاع 9% هو 744.70، والمبلغ تاع 19% هو 952.78. نرجعوا للغاز نفس الشيء، نحسبوا لا ترونش، لا بروميير ترونش ولا دوزيام ترونش. كيف نحسبوهم؟ الكميه في ثمن الوحده. في لا بروميير ترونش لا دوزيام ترونش كيف الكميه في ثمن الوحده. بعد ما نضربوا الكميه في ثمن الوحده تاع لا بروميير ترونش ونحطوا النتيجه، نزيدوا تاع لا دوزيام ترونش ونحطوا النتيجه، نجمعوهم مع بعضهم ونحطوهم وين مكتوب عندنا المبلغ 9%، نحطوهم ثم المجموع تاعهم في زوج. من بعد نزيدوا نروحوا لا تروازيام ترونش، نضربوا الكميه في ثمن الوحده، والكاتريام ترونش الكميه في ثمن الوحده، ومن بعد نجمعوهم مع بعضهم ونحطوهم وين مكتوب عندنا المبلغ 19%. منين جاتنا لا بروميير لا دوزيام لا تروازيام لا كاتريام ترونش؟ حنا لقينا في الغاز لقينا 12,475.80. هذا الكونسوماسيون، هذا الاستهلاك تاعنا للغاز. نقصوا منه 1125 تاع الشطر الاول، ولين نلقاوه نزيدوا النتيجه اللي لقيناها نقصوا منها 1375 تاع الشطر الثاني، والنتيجه اللي نلقاوها نقصوا منها 5000 تاع الشطر الثالث، واللي قاعد نحطوه في لا ترونش 4. ونضربوا 1125 في 0.1682، ولا ترونش الثانيه 1375 في 0.3245، وال5000 تاع لا ترونش تروازيام، يعني كل ترونش نحطوا الماكس تاعها ماكسيموم. البري هاو فيكس في 0.4025، واللي قاعد نحطوه في كاتريام ترونش والبري تاعو 0.4599. نجمعوا قلنا ترونش الاولى مع الثانيه ونحطوها وين عندنا 9%، ونجمعوا الثالثه مع الرابعه ونحطوها وين 19%. دركا واش نديروا؟ كي نرجعوا للشق الايسر عندنا مكتوب الكهرباء الغاز، وتحتها الاتوات الثابته اشتراك مكتوب لهنا وين عندنا لابونمون بدينار جزائري. عندنا لابونمون انت نهار دير دوموند، دير سكن ودير دوموند تاع كونتور تاع التريسيتي والغاز، حق الاشتراك مادام دومونديتهم وجاو ركبوهم لك عندك حق الاشتراك 16,400.164.16 دينار جزائري. هذا حق الاشتراك. حق الاشتراك هذا واش نديروا له؟ نرجعوا المبلغ عندنا وين عندنا 9%، وين عندنا 9% عندنا 744.70، هذا تاع الكهرباء. وفي الغاز كيف عندنا 635.42. واش نديروا؟ نجمعوهم في زوج مع بعضهم ونزيدوا لهم الاتوات الثابته، نزيدوا لهم 164.16. النتيجه اللي نلقاوها نضربوها، مادام احنا حسبنا تاع 9%، حسبنا المبلغ تاع 9% تاع الكهرباء والمبلغ تاع 9% تاع الغاز، نجمعوهم مع بعضهم ونزيدوا لهم الاتوات 164.16. النتيجه اللي نلقاوها نضربوها في 9 نقسموها على 100 ونحطوها وين مكتوب عندنا تيفيا ا 9% دينار جزائري. تيفيا دركا راح نديروا المونطون، كان عندنا مونطون اور تاكس
بصح دوكا راح نحطوه بالضريبه بالرسوم تاعنا. حنا لمينا الكهرباء والغاز اللي لقيناهم المبلغ بالدينار اور تاكس، جمعناهم وجمعنا معهم الاتوات الثابته وحطينا المبلغ دون رسوم بالدينار الجزائري، لقينا 6797.93. من بعد كي بغينا نحسبوا 9% قلنا نرجعوا للمبلغ تاع 9% اللي في الكهرباء و9% في الغاز، نجمعوهم مع بعضهم ونزيدوا لهم الاتوات الثابته 164.16 ونضربوا في 9 ونقسموا على 100 ونحطوا وين مكتوب عندنا را قاف ميم 9% دينار جزائري، نحطوها ثم TVA à 9% دينار جزائري. ومن بعد نرجعوا وين مكتوب عندنا المبلغ تاع 19% في الكهرباء، نجمعوه مع المبلغ تاع 19% اللي في الغاز ونجمعوه مع الاتوات الثابته مع 164.16، نجمعوهم في 3. النتيجه اللي نلقاوها نضربوها في 19 نقسموا على 100 ونحطوها وين مكتوب عندنا را قاف ميم 19% دينار جزائري TVA à 19% بالدينار الجزائري. كي نلقاو النتائج هادو نحطوهم واش نعاودو نديرو، نعاودو نحسبو المبلغ دون رسوم زائد را قاف ميم بالدينار الجزائري اللي هي التوتال تاع التيفيا. حنا حطينا التوتال، حطينا التيفيا تاع 9% والتيفيا تاع 19%، نحسبو نجمعوهم في زوج مع بعضهم ونحطو التوتال تاعهم. كي نجمع 138.99 زائد 998.20 نلقى 1137.19. ومن بعد واش عندنا المستحقات الثابته على الاستهلاك هي 100 دينار جزائري، رسم على المسكن 75 دينار جزائري. هذا الرسم على المسكن هذا يختلف، عندنا منطقة الشمالي سلك وعندهم بريزي، ومنطقة الوسط زي، والجنوب سي، والجنوب الأكبر زي، عندهم مبلغ مختلف، المهم يختلف باختلاف المنطقة. من بعد واش نديرو، نلمو المبلغ دون رسوم زائد توتال تاع التيفيا را قاف ميم دينار جزائري، نجمعوه مع المستحقات الثابتة على الاستهلاك دروا فيكس سور كونسوماسيون بالدينار الجزائري، مع تاكس دابيتاسيون رسم على المسكن، ونحطو وين مكتوب صافي الدفع متضمن جميع الرسوم، صافي الدفع متضمن جميع الرسوم نت ابيي TTC بالدينار الجزائري، نلقاو 8110.12 ونكتبوها بالحروف وبالارقام بالعربيه بالعربيه وبالفرنسيه. من بعد عندنا الطابع بكري كان 50 دينار جزائري، اللي هنا هاني نشوف فيها وزاد 82 دينار جزائري، كلش زاد. بكري كان هذا الاتوات الثابته ما كانتش تحسب مع 9% و 19% بالطريقه هذه، ما كانتش خلاص تحسب هكا، جديده في 2020. المهم لا علينا، قلنا نحسبوا المبلغ دون رسوم زائد توتال تاع التيفيا زائد المستحقات الثابته للاستهلاك زائد رسم على المسكن، ونحطوا الصافي الدفع المتضمن جميع الرسوم بالارقام بالحروف بالعربيه وبالفرنسيه، نزيدوا له من بعد الطابع ونحط المستحق الاجمالي نقدا، وبالتالي حنا حسبنا الفاتوره تاعنا اللي متضمنه الكهرباء والغاز مع بعضهم. وكي نشوفوا لتحت في الاسفل خلاص على اليمين نلقاو لهنا مثلا كيما هذه تاع الثلاثي الرابع، نلقاو بلي حطوا لنا لهنا تنظيم معطيات من خلال اعمده. عندنا T1 2020 T2 2020 T3 2020 T4 2020 من جهه الكهرباء ومن جهه الغاز، يعني يهضروا على تريمستر الاول تريمستر الثاني تريمستر الثالث تريمستر الرابع تاع سنه 2020، يبعثوه لك في نهايه الثلاثي الرابع. هنا علاه قلنا كلمه ثلاثي خاطر كل 3 شهور تجينا فاتوره، وبالتالي عندنا 4 فواتير في السنه، 4 في 3 12 شهر. ان شاء الله تكون طريقه بسيطه وسهله للتعرف على كيفيه حساب فاتوره الكهرباء والغاز. وفي حاله ما اذا كاين اي اشكال حطوا في التعليقات تاعكم واش هي الحاجه اللي مازال ما فهمتوهاش. ان شاء الله تكون طريقه واضحه، واذا كان ما كانش كتبوا لي في التعليقات تاعكم دوك نعاود، ماهوش مشكل. بالتوفيق.